البنات اروع بسطيله د الحوت بلا حوت هي هادي، ما كتعداش 100 درهم هنايا. المهم انا حيت خفت نحط الفيديو في تيك توك طويل بزاف، فيه 10 ديال الدقائق. اللي مهتمة بالامر دخل تكليكي على اليوتيوب وتدخل وتفرج فيها، كتجي روعه البنات وكبيره، يعني راه ياكلوا فيها 8 الناس وبنينه. دخلوا البنات الفيديو وتفرجوا حتى الاخر، وبصحتكم وراحتكم. عندنا كيلو ديال bébé la dinde يكون هكايا هبره، عندنا معلقه كبيرة ديال الهريسه، عندنا نص حامضه مصيره، عندنا قزبر، عندنا كيلو ديال la dinde يكون هكايا هبره كيلو، عندنا نص حامضه مصيره، عندنا معلقه كبيرة ديال الهريسه، قزبر والمعدنوس، ربعه ديال الزيتون مقطع غنطحنو النص والنص غنديرو، عندنا فصوص ديال الثومه، عندنا جوج باكيات ديال الشعرية الصين مرقدين في الماء، 3 الفلفلات حمرين، جوج حامضات معصرين، كاس ديال الزيت، عندنا معلقه صغيرة ديال قزبر حبوب، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه كبيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه كبيرة ديال العطريه ديال الحوت. صافي هادشي غادي نجمعو نتوما تشوفوا معايا. عندنا كيلو لاروب ديال هنا عندي كيلو، ولكن غنحتاجو غير كيلو لاروب الا ما تقطعت لنا شي وحده باش غنمونطيو البسطيله ديالنا. هنا غنديرو ديك العطريه كلها، هنا غنديرو دوك 8 الفصوص ديال الثومه، غندير نص كاس، نص هذاك الحامض اللي عصرت نص غنديرو حتى الاخر، غندير هذاك الكاس ديال الزيت، غندير الحامض والهريسه، غندير النص ديال هذاك ربعه ديال الزيتون، غندير هذاك القزبر والمعدنوس، وغنطحن الكل. من بعد ما طحنت ديك الشرموله ها هي، دابا غنقطعو هاد la dinde ديالنا. من بعد ما قطعناها تكون هكايا صغيرة، ما يكونوش طروفه كبار، هما وتكون رقيقه، ما يكونوش طروفه كبار. غنديروهم في المقله ونديرو عليهم شوية من هذاك la sauce اللي طحنا، ونديروهم يتشحروا، ونزيد عليهم طريف ديال الزبدة، ونزيد عليهم هذاك الحامض اللي خليت باش كي ديك الهبره ديال ال bébé كتكون فتية. بغيتو ديروا ديال الدجاج ديروها، هذه باش تكون فتية، الحامض باش كيفتيها. هنا كندير كلشي يتشحر، هذاك الدجاج البيبي كنديرو يتشحر. هنا نخليو هذاك bébé كيتشحر، ونقطعو هاد الفلفله. من بعد ما قطعت الفلفله كاروات بحال هكايا، نزيدو معلقه من هذيك الشرموله ونديروها حتى هي تشحر واحد شوية. هنا الفلفله ها هي كتشحر. هنا هذاك la dinde خصو ينشف ما يبقاش فيه الماء. هانتوما غنزيد مازال نشفو شوية. هادو من بعد ما ترقدوا صفيتهم، غادي نقطعهم باش ما يبقاوش طويلين. من بعد ما شحرت كلشي غادي ندير هذا القصريه باش يبرد ليا، وفي نفس الوقت نخلط كلشي. في هذيك المقله اللي شحرت فيها la dinde درت دابا هذيك الشعرية، وزدت جوج المعالق كبار ديال هذاك la sauce اللي طحنت، درت الزيتون. البنات الا ما بغيتوش الزيتون يمكن لكم ديروا الفطريات، انا درت غير الزيتون، يعني كما كنقولوا اقتصادية. الحوت بسطيله الحوت بلا حوت، وطريف ديال الزبدة. دابا غنشحر هادشي كله، غنزيد هذيك الفلفله حتى هي اللي شحرت. والبنات غتشوفوني انا ما درتش الملحة، حيت علاش؟ هذاك la dinde غسلته بالملحه، la sauce فيه الحامض مصير، فيه الزيتون مالح، فيه الهريسه مالحه، فيه العطريه ديال الحوت حتى هي مالحه. حتى كنخلطوا كلشي وندوقو، بغينا نزيدو الملحة نزيدوها، ما بغيناش باش ما تملحش لكم. انا دابا تنخلط كلشي تقريبا، راه الملحة تجيني هي هذيك. اللي بغى يزيد الملحة غادي تزيديها، ملي تذوقي تزيدي الملحة. البنات، من بعد ما تشحرت ليا هذه هي، غنزيدها على هذا الشيء ونخلط كلشي ونخليها باش تبرد ليا، ما نعمرهاش وهي سخونه. المهم البنات هي هذه، يعني من بعد ما خلطتها ما نعاودش لكم البنات البنه كيفاش دايرة فيها، واعرة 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 بزاف. وعلى فكرة البنات، هادو كنعمرو بهم البسيطلات الصغار، كنعمرو بهم البريوات، كنعمرو بهم السيكا، اي حاجة بغيتو تعمروهم كتعمروهم. انا حيت commande اللي عندي على هاد الطريقة هادي وعلى هاد سميتو، غنعمر بها بسطيله كبيرة وانتم تشوفوها معايا ملي غنعمرها ان شاء الله. المهم انايا زدت مازال شوية الملحة، جاتني مسوسه، زدت شوية ديال الملحة محمضه، ما يعني المقادير اللي عطيت في الاول هما كاملين، زدت شوية ديال الملحة فقط. يلا البنات نتلاقاو عند عمارة ديال البسطيله ان شاء الله. هنا البنات درت الزبدة مذوبه مع شوية الزيت وشوية ديال التحميره. هنايا غندهن هذه هي الاولى هكا باش نبدا نطلق الورقة هكايا، وغنبدا ندير نتبع. هاني درت الاولى ودرت الثانية، غنمشي وندير واحد 5 ولا 6 نشوف شحال غتجيني في الدورة. من بعد ما كملت الدورة جاوني 6 ديال الوراقي، غندير وحده في الوسط وغادي ندهن بهذيك الزيت والزبده باش كتجينا. علاش كنخلطوا الزيت والزبده؟ باش ملي كطيب ديك الورقة كتجي مقرمشه، ما كتجيش قاصحة. دابا غنعمر نتوما البنات. من بعد ما عمرتها تبارك الله راه هي جات كبيرة. ديرها بالنسبة حنا مقبلين على رمضان، غيدخل علينا بالصحة والسلامة. بالنسبة اللي كيدير غير هكايا وكيفطر به وداكشي، راه تبارك الله موكله واحد 7 الناس حتى ل8 الناس، تعامره مقومه بالدجاج وهذا. المهم دابا غادي نبدا نطوي، بسم الله. غنبدا نطوي هكايا ونحط ونطوي وندهن بهذيك الزيت والزبده. اللي كيبغي يدير البيض راه غادي يدير البيض. انا كندير بحال هكا، ما عرفتش كتبان لكم، بلاتي نشوف. كنهز بحال هكا، نجمع الورقة هكا هكا وندهن بهذيك الزيت ونحط، وانا غاده حتى نكملها كلشي. هانتوما هكا وندهن بهذيك الزبدة والزيت حتى نكمل الطويان كامل. هانتوما البنات نمطها دابا هاد الجنب هادو تنشدو تنخشوه هنا. هانتوما غنزيد وحده اخرى، نزيد وحده باش تلمط ليا هنا. هانتوما كندهن بالزيت ونهز هاد الجناب وندخل هنايا وسرحوها، يعني تبعوها بصباع يديكم حتى تسرح لتحت باش ما تجيش مجموعة من التحت. صافي. ها اللي بغى يلمط بالبيض يدير. صافي. دابا البنات غنصايبو شي زواقه، شي وريضه ولا شي حاجة نديروها فوق منها. غنشدو الورقة غنبداو نديرو لها بحال هكايا، نطويوها تكون يعني باش ما طويناها رقيقه وطوينا فيها الصفحات اكثر كتجي وريضه كبيرة. هانتوما طويتها هنايا، طويتها بحال هكايا، هاد طويت هكا. دابا غنهز بحال غنطويها على جوج بحال هكايا، نحطها هنا غنجبدو بسطيله. انا غنتصارح واش كتبان لكم مزيان، مع حاطه التليفون وكنصور مكاينش اللي يشد ليا. غنشد النص هنا ونطلق هنا. هانتوما. نطلق هاد الجناب ونطلق هاد الجناب باش تجيني هكايا وريضه، ونبدا نطوي، هاد الجناب هادو هكايا، هاد les plis نطويهم، يجوني 4 ولا 5 ولا اللي جاوني ولا 6. هانتوما هكا، وهذا غندير له بحال هكا وندخلو لداخل. هانتوما هكا، وهادي راه غير غنثبتوها اما بالعود ديال السنان ولا غير هكايا تثبت، راه غادي غير تدخل الفران صافي غادي تشد راسها. هانتوما هاد les plis هما اللي كيعطيونا الوريضه. ندور الجهة اخرى نفس المشكل، ها هي هادي غنهزها وندخلها هنا وتعطيني هاد les plis يعني لهاد الشكل هكا. هانتوما بغيتي تزيدوا واحدة اخرى هنايا نزيدوها، حنا غنزيدوها. المهم انايا ما بقيتش زدت هادي باش نخلي هاد البلايصه هادي، هاد البلايصات اللي خاويين نزوقهم بالحامض اولا شي حاجة. المهم انا دابا غنشعل الفران ان شاء الله وندخلها الفران وطيب ان شاء الله، ونتلاقاو من بعد ما طيب. البنات انايا كتبان ليا جاتني غليظة، ولكن انا ما عنديش شي طاوه اللي كبر من هادي، داكشي علاش درت غير في هادي. هانتوما داكشي علاش درت غير في هادي صافي. هانتوما جاتني غليظة شي شوية ولكن ماشي مشكلة. بالنسبة اللي بغاها تكون رقيقه شوية يدير الطاوه كبر من هادي، انا حيت عندي غير هاد الصينية هادي اللي درت. المهم راه تبارك الله جات غليظة وعامره، وهادشي اللي كاين. انا غنديرها دابا ندخلها الطيب ونتلاقاو من بعد الطياب ان شاء الله. البنات هي من بعد ما وجدات، والديكور على حسب الذوق ديالكم. انا درت هنايا نحامض فيه الهريسه وزوقته بالزيتون والمعدنوس والتقرميشه، ما نعاودش ليكم البنات. المهم هذا هو الاخر ديال البسطيله ديالنا هي هادي. وعلاش لا، ماشي ضروري خصنا الحوت وخصنا اللوز وخصنا بسطيله متوسطه وبنينه. هانتوما البنات ريحتها كضرب من هنا كتشهي. المهم البنات راكم شفتوا الفيديو من الاول حتى الاخر، جربوها وردوا عليا في الكومنتات. تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، وسمحوا لي واخا كنغبر عليكم في اليوتيوب. سلامه البنات.